السلام عليكم خوتي خواتاتي، اش اخباركم؟ كلشي بخير وعلى خير. كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيدة. نتوما كتشاهدوا هذا la vidéo. المهم البنات، كيف ما كتشاهدوا البنات، اليوم فيديو جديد، فيديو متنوع مع الشهوة ديال رمضان. البنات، شاركت معكم واحد les nems وبريوات بحشوه اقتصادية وزوينه، وما غاديش نبخل عليكم. العام اللي فات البنات كنت درت لكم بريوات بواحد الكمية اللي كبيرة، وتا هو بحشوه الاقتصاديه، وحتى هذه البنات كتكون متواجدة عند كل بيت، يعني ما تحتاجوش شي حاجة البنات اللي بزاف. المهم البنات تبعوا معايا المقادير ومرحبا بكم. وكيف ما كتشوفوا هنايا في المقادير البنات، عندي هنايا بصله كبيرة مشلطه البنات صغيرة، عندي هنايا نص ديال الفلفله حمراء وفلفله خضراء مشلطين حتى هما صغارين. هنايا عندي بنات الشامبينيو طري قطعته الطرف صغارين، وعندي هذاك الزيتون حتى هو صغار، والكفته البنات عندي تقريبا تكون شي هكا شي 400 غرام، كامل شي نص كيلو. وعندي البنات الشعرية الصينية، المهم راني سلقتها البنات وقطعتها صغارين، وعندي شوية ديال الربيع، شوية ديال الثومه البنات، درت الملح والابزار وهذيك العطريه البنات ديال البسطيله ديال الحوت، كتعطيتي واحد النكهة ديال الحوت تكون بنينه وزوينه. المهم هنايا البنات خديت واحد المقيله درت فيها البنات واحد شوية ديال الزيت، غادي نخلي البنات تسخن هاد الزيت هادي، وغادي نرمي هذيك البصله اللي عندي، كنت واحد البصله مبشوره البنات وتكون رقيقه. صافي البنات هنايا غادي نبقى ناخذ واحد العود ونبقى نديو نجيو في هذاك البصيله ديالي حتى كتهبط ليا. المهم هاد المراحل كاملة البنات فيما كنزيدو شي نوع اولا شي حاجة كنزيدوها في هاد المقيله هادي كنخليوها حتى كطيح، عاد كنزيدو الاخرى ثاني، وحنا غادي هكا حتى نوجدوا الحشوه ديالنا كيف ما كتشوفوا البنات. المهم الغزالات ديالي كيف ما كتشوفوا البنات، بعد ما طاحت لينا ديك البصيله البنات صافي زدت عليها داك الفلافل حتى هما، غادي نبقى نحرك بواحد العودة البنات حتى كتهبط هذيك الفلفله كيف ما كتشوفوا. المهم الغزالة ديالي كيف ما كتشوفوا دابا منين طاحت لينا هذيك الفلفله البنات، يعني دارت مع البصله، صافي غادي نزيد البنات هنايا الربيع، الكمية ديال الربيع تقريبا شي 2 معالق بحال هكا ديال الربيع، كانوا مهارسين مزيان، وثلاثة طريف ديال الثومه، وغادي شوية ديال الملح كتشوفوا البنات، وشوية ديال الابزار، وغادي نزيد هذاك العطريه ديال العطريه البنات ديال هذا ديال البسطيله ديال الحوت، ماشي تكون العطريه ديال الكروب حيت ديال الانواع. صافي هكا البنات غادي نبقى ندخل ديك التوابل في بعضياتهم بحال هكا، ونبدا مع التحريك. الغزالات ديالي هاد الحشوه هادي غير جربه راه اقتصادية وسهلة بزاف، متديش معكم وقت اللي طويل. البنات راه غير في الساعة غتجيبي الحشوه وغتقطعي هذا ديال البريوات وغتكوني عمرتيهم البنات، وكتبقاي حاطه مجدام غير ملي كتبغي تقلي، يعني كتقلي اولا ديري في الفران، المهم انتي بغيتي ديريهم عاوتاني في المجمد كيبقى الاختيار ديالك. صافي البنات هنايا غادي نزيد هنايا اخر حاجة البنات، قبل من الشعرية الصينية غادي نزيد البنات هاد الكفيته هادي باش هي البنات، حيت كتكون الكفتة كتكون رطبه البنات، يعني دغيا دغيا غير كتصهد بحال هكا صافي كطيب. المهم انا البنات دايرة هذاك العود ديال الفرشيط باش كنخليها مفرته هكا، ما نخليهاش طروفها هكا كبارين، من حد هي كتقصح البنات وهي كتفرتت لينا. صافي كنبقى هكا نحرك بهاد العود هذا صافي حتى كتفرتت لينا هاد الكفيته هادي، باش انا بغيت نهز داك الحشوه كتهز معايا. صافي البنات غنبقاو نحركوها هكا بهاد الطريقة. هنايا البنات غادي نضيف البنات هذاك الفطر طري، قطعته البنات مربعات صغارين حتى هو، وهذاك الزيتون البنات المقطع حتى هو قطعته، زدت قطعته البنات صغير. صافي زدتو عليهم البنات، هو زعما تدرت الكفتة وداك الشيء عاد لحتو، حيت الفطر عرفتو البنات راه دغيا غير كدية وكتجيبي كتصهدي صافي كيطيب، ما كيبغيش الطياب بزاف. وهذه هي العطريه البنات ديال الكروفيت، كتعطي واحد الزوينة البنات، بحال كتقولي هاد البسيطلات اولا هاد البريوات اولا هاد les nems المذاق ديال البسطيله. المذاق ديال البسطيله ديال الحوت ديال الكروفيت، كتعطي واحد المذاق اللي هائل وزوين، والمكونات كاملين عندنا في الدار. المهم البنات صافي هنا زدت واحد مكعب البنات ديال الحوت، سوا حتى كيعطينا واحد المذاق اللي زوين. المهم هنايا البنات كيف ما كتشوفوا راني ما درت لا تحميره لا خرقوم لا حتى شي حاجة، لا ملون لا حتى شي حاجة، غير هذاك سميتو هذاك المربع ديال الحوت وهذاك العطريه ديال الحوت. البنات راه شفتوا اللون ديالها كيفاش، درت لها غير شوية البزار وشوية الملح لا غير البنات صافي، والربيع. هادو هما التوابل اللي درنا في هاد الحشوه هادي. صافي كنبقى نديو نجيب بحال هكا البنات. دابا غادي نزيد البنات هذيك الشعرية الصينية البنات اللي كتبان لكم بحال هكا، حيت قطعتها وحطيتها البنات في داك الزلافه، عطات داك الشكل بحال هكاك دغيا شدات في بعضياتها. ولكن البنات دابا مع هاد المقله سخونة وهادو كنصوتي هكا دغيا كتطلق الشكل البنات. يعني كنحركها بهاد الفرشيط هادي، الفرشيط البنات ديال العود راه كتعاون بزاف هادي على الشكل ديال الفرشيط، كتعاون بزاف البنات، يعني كتفكك لك هاد الشيء بعضياتهم. صافي الغزالات ديالي كنصوتي على هاد الشكل هذا. المهم غزاله ديالي هنايا خديت البنات واحد الشريحة من هاد الورقة هادي كيف كتشوفوا البنات كيفاش قطعتها. ممكن ناخذ هذا، درت لها البنات واحد شوية ديال الزيت، وكناخذوا الجهة الحرشه كنحطوها هي الفوقانيه. صافي هنايا البنات غادي ناخذ الحشوه ديالي وغادي نبدا نخدم. شوفوا البنات الطريقة، وانا غندير معكم واحد جوج طريقات اولا ثلاثة باش تشوفوا كيفاش كنطويها وهذا. كنتمنى انك تكونوا فهمتوا اولا بان لكم كيفاش. المهم البنات كتجمعوها بصبعانكم بحال هكا باش ما كتخرجش داك الحشوه، وكتبقاي تتبعي يعني شوف الجوانب ديالو، كتبقاي تتبعي داك المثلث. المهم الطريقة راه ساهله، سمحوا لي البنات كتبان لي ان ما بانش لكم مزيان. ما ديوش البنات على يديا هذاك الفيديو السابق وهذا الفيديو هذا، ممكن العواشر وكنت الدار داروا الحنة وكلشي، كنشوف كلشي دار الحنة وكلشي وعمري درتها بهذه الطريقة. ولكن البنات صافي عرفتي البنات العواشر كيكون كلشي مريض وهذا، وقلنا نمسو حنينه علاش لا، وقبطت يديا البنات بديك الطريقة كنبان بحال شي وحده نفيسة. المهم بنات انا غادي نوريكم الطريقة الثانية ثاني. صافي خديت واحد المعلقة البنات، نزل الحشوه قداش بغيت اني، واش بغيتها عامرة ولا تكون بين وبين. صافي البنات كنجمعها بصبعاني هذاك الاولين، ومن بعد كنبقى متبعة المثلث. شوفوا البنات كنتبع الجوانب، نحط مثلث على الجانب وعلى هذا الجانب. المهم البنات فاش كنسالي راني كندير هذاك هذا باش كنسدها البنات، دوك الجوانب كندخلهم في بعضياتهم باش كنسدها. كندير هذيك واحد الخليط ديال الدقيق والماء، يعني كتجي واحد العجينة بحال هكا، وهي اللي كتلصق لينا البنات هاد البريوات هذا، كيجيو ما كيتشتوش ليكم لا في القليه ولا في الفران، كيجيو هكا وكيجيو غزالين البنات. مو غزالات ديالي هذه هي الكمية اللي عطاتني البنات ديال les nems وديال البريوات. كمية زوينة لا باس بها. المهم البنات هادو هما البنات غادي نقليهم. المهم شي وحدين البنات درتهم في واحد ال paquet ديال البلاستيك ودرت لهم السلوفان ودخلتهم للفريكو. المهم غنخليهم واحد بعد غدا ان شاء الله ونديرهم. وهاد الطبيسيل هذا البنات اللي مشكل هذا درتو ديال اليوم، ومعني يعني فيه كمية ماشي نقولوا قليله ولا هذا، فيها كمية اللي لا باس بها وزوينه كيف كتشوفوا البنات. شوفوا البنات كتعطي واحد التقرميشه اللي زوينة ورائعة. المهم البنات ها هو الطبيسيل ديالنا، شوفوا كيفاش جاكم. كنتمنى البنات ان هذا la vidéo انه يعجبكم وينال الاعجاب ديالكم. المهم البنات قلت غير ما نغبرش عليكم، نشارك معكم باي حاجة كانت باش ندير لكم روتين البنات في وصفات وفيه من نهار يعني منين بديت شنو دارت وشنو ندير معكم حلقات ديال رمضان. انا راجلي البنات ما كيفطرش معايا، يعني كيخدم وداك الشيء، يعني وقت الفطور كيكون خدام، يعني كنكون غير انا والبنية ديالي. كل نهار نشارك معكم وصفه من الوصفات الرمضانية وهادشي، وكنتمناو ان يكونوا نال الاعجاب ديالكم وعجبوكم وجربتوهم ونكون نفعتكم ولو غير بالقليل البنات. وما تنساوش لا تفرجوا في هاد la vidéo، ديروا لي البنات like، راه ما كتخلصوش عليها ما حتى شي حاجة. غير باش تكبر القناة ديال نعمتي بيوتيوب. كنقول لكم الى فيديو جاي ان شاء الله.